المهم ما تهضرليش هضره معايا في ال page parce que كاين ناس la famille تفرجوا كاع الناس نقية صاحبي. هذه كيما قلت لكم دي جي رفيق، انا نعرفها غاية وما يخلعنيش وما نسمعش به. هو بروحه يعرف مصفارة les années 2005 2004، هو ما يعرفش صرا في les années. نتوما مش عارف هار عليكم سياسة وتبون وبوتفليقه وكاع. انا بروحي يخلعني كي راه يهضر في السياسه، هذاك ما والو، هذاك بروحه كرتون، كان يبات في كرتون في لانساب، كان يبات تمو بالتالي زعما ماشي راني غاير منها ولا من الله يسهل عليه في حياته. شغل ما يثبتش عليا امير ديزاد وصاي، ولا كنت تشوف فيها سبارطاج ولا في ال page تاع ماذا بك دي امير ديزاد باش قاعد تبدل عليا حمبوك. خاص نغبنك راه دي جي كسموها دي امير ديزاد. انا نغبنك، انا ندخل لك في داركم تبروك، تعرف بلي انا ندخل في داركم، مانيش باين نجبد لك تفاصيل و passé تاعك وصوالح اي سطحيا جملة صغيرة خطيك مني. عندك problème مع نبيل بيتزيريا الله يسهلك، انا مش قاد تجبدني، خاطر انا نجبد لك ال CV تاعك صاي. بالتالي خطرة اللي فاتت جبت لك jugement تاعك، قضايا تاعك هنايا وفي وهران وفي مستغانم و problème اللي صرالك امور عائلية راك فاهمني زعما. ما نقولش ندخل لك في صحيح غير خطيك مني. انا انسان معروف ولد فاميليا وماشي clochard وماشي دعوة شر وماشي رجل وماشي منا ان الناس كاع تروح روحي تزوجي حراقة يعني مراك خويا. انا خوتي برحمة شوابين، برحمة شوابين، لا عندكم كاش دعوة ولا والديكم عزاز عليكم باش قاش طيحونا في les commentaires. برحمة شوابين انا راني قاصدكم، برحمة شوابين باش تطيحونا في les commentaires. قصروا رانا قصارة نضحكو نلعبو. امين صاحبي مصبارة صاحبي قادر مدريد موت خويا لطيف عيسى لطيف. غير اسمح لي اسمح لي اسمح لي والله ما نسيتك ونجي عندك بربي ان شاء الله. بالك عشية نجي لوهران نجي عند ليستو صاحبي ونديرو فيديو شباب، والله ماني ناسيك صاحبي. غير اسمح لي لطيف تا خويا وحبيبي قطع بشكل مصفارة خشين. انا ماشي خشين، انا عبد ضعيف، انا انسان normal عادي. كاين ناس انا صحابي راهم يتفرجوا يعرفوني زعما فاهم. راني جاي عندك بوصفر، مرحبا بك رضا. السلام عليكم خويا صغيرة، معاك وجدي تاع الناس وجده، الناس المغرب موتوا عليكم، الناس وجده كاع ولاد عمي la famille قرجوم محمد خويا كاع نموت عليكم parce que عندي فاميليا ولاد عم الشيبانيه في وجده. اودي الراجل ما فيش الحيب صاحبي مالك لا صار مصطفى كاش حمال حمال غير هو اختي حشم على روحك ستراك. ما فهمتش انا والله غادي نقعد كيما هكا كان لا شطره ولا نعرف راهي مستور مع ربي العورة تاعي ما راهيش تبان. انت vrai راجل خويا ربي يخليك موس بكوش. احلام لا كازا سلام صفارة صاي نسيتني كاع خويا. احلام انت اختي وحبيبتي وكاع شكاين بالتالي ما يديروها حماد حميده بصفارة الله يحفظك dédicace بصفارة بصفارة طلعني ما كاش مشكل نطلع اختي راه مسكينه. راني داير live. سلام من ام دروع، والله العظيم غير كي نشوفك عباد هكا نحشم نقول انا جزائري. عصام شريف حنا ماشي جزائريين، حنا معسكرية، انا معسكري ماشي جزائري. تحكيش على واحد خدع نفسه ماشي كيسي خدع نفسه هذاك بروحه مايش عارف. بسقسيك سر الدار خرجوه برا، السر تاع الدار خرجوه برا. هذاك راه في فرنسا ويطاكي في الجزائر. يا خويا روح للبلاد هنايا ونعرفك راجل كيما هذاك طابو، هذاك راه في الحبس، هذاك راجل هذاك يتمشى في الحراك وكاع دخلوه الحبس زعيم صنديد. بصح انت راك في فرنسا، انت نعرفوك بلي تخلص من اليوتيوب وتخلص من الفيسبوك و DRS تاع فرنسا sécurité تاع فرنسا مكوفرينك زعما معروفين. صافي انت حركي بايع بلادك راك فاهم، مع اليهود مع هذوك تاع كسموهم هذوك تاع نسيتهم كي يعيطولهم. ماش باغي ندخل في التفاصيل باش حاج نصران حاج صاحبي وعرب ارزي وقول بطيوه خويا ارفع شماعة اللي باغي يطلع معنا في ال live مرحبا بك. قادو راني بعثت لك خويا باش تطلع معايا في ال live. ايشاك علاه ايشاك يعني وين راك مصفارة؟ راني في كافاكو. بيجي مرحبا به. احشم على روحك، واش باغي تشوف الناس بالعباس؟ تأمنوني خوتي، والله راني داير live خوتي ونلعب في يسموها مدريد، راهم يقارعو فيا بنلعب لهم، زعما راكم فاهمين. هذه هي، زعما انا قلت ندير live مع احبابي وخوتي mes amis، فاهميني؟ عندكم قهوة، مصطفى راه vrai عايش في خاطركم. هذه انا معسكري خويا، ولد بلاد ومأصل d'origine معسكري صاي صاحبي، ونسكن تاني في معسكر، عندي سكنة في centre-ville وسكنة في وعمامي كاع في سيدي قادر، جداتي فاميتي في la zone 8، la gare، بزاف كاع ما les villas. اما لك خويا معسكري، انا نهضر مع المعسكري. انا هذيك poupée معرية روحها ما عجبتنيش. هذه هي خويا، الناس قلت لهم ناس معسكر نوضوا، هذيك poupée تنقلع. كيفاه جامع منه poupée صوالح يبانو؟ تسمى انت رايح تصلي وتشوف في ديك poupée، c'est pas pareil خويا. تقوليش هضرت في معسكريه، انا معسكري وولد بلاد عليك صاحبي، نغير على معسكر خويا. ها شنو ما روحنا زعامه، حنا vrai زعامه صاحبي. مش قد تقعد تشكل عليا هضرت في معسكر. انا معسكري ولد بلاد ومأصل، وماشي اصلي، نسكن في معسكر تاني صاحبي، صاحبي نسكن في ال centre-ville تاع معسكر. ما تقعدش تقول لي منا ولا منو، شو راه بويا راه غاية الحمد لله. الله يحفظك لطفي ولا 31 les zones مصفارة. مرحبا بك في قنبيطة. حسين شيباني تاعي يسكن في قنبيطة، cité Falaise تاع سوناتراك، تما دارنا صاحبي، l'avenue كاناستر صاحبي.